إلا كنتي كتحس بحكة قوية في جلدك وكتزاد بزاف في الليل، خاصك تنتبه. ممكن يكون هذا الشيء علامة ديال الجربة، وهو مرض جلدي معدي كيوقع بسبب حشرة صغيرة بزاف كتعيش تحت الجلد. الجربة كتوقع ملي حشرة صغيرة بزاف ما كتبانش بالعين المجردة كتدخل لطبقات الجلد وكتحفر فيه وكتعيش تما وكتحط البيض ديالها. المرض كينتقل بسهولة كبيرة عن طريق التلامس المباشر مع جلد شخص مصاب، خصوصا إذا كان الاحتكاك مدة طويلة. حتى مشاركة الحوايج، الفوطة، الأغطية ولا الفراش مع شخص مصاب ممكن تنقل العدوى بسهولة. أكثر عرض معروف للجربة هو الحكة القوية في الجلد، وكتكون غالبا أكثر حدة في الليل ملي كيكون الجسم مرتاح. يمكن كذلك تلاحظ ظهور حبوب حمراء صغيرة أو طفح جلدي، وأحيانا خطوط رقيقة فوق الجلد نتيجة حرقة الحشرة تحت الجلد. العلاج كيكون غالبا باستعمال كريمات أو مراهم طبية كيكتبهم الطبيب، وهاد الأدوية كتقتل الحشرة وكتوقف انتشارها. خاص كذلك غسل جميع الملابس، الأغطية والفوطات بالماء السخون، وتحافظ على النظافة باش تمنع رجوع الجربة مرة أخرى.